السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في قناة فضاء المنى سبيرانسا. نواصلوا الشرح ديال les produits ديال Aloe Vera Forever. دابا غادي نحاولوا نشرحوا Aloe Lotion او la lotion. كيف ما كتعرفوا بان لوسيون راه هو نوع من انواع ديال المرطبات اللي كتحافظ على صحة البشرة وكتحميها من الشمس ومن الشيخوخة المبكره. غادي نشوفوا هذا ال produit ديال lotion aloe، هو كيتكون من 66% من aloe vera، وفيه حتى زيت جوجوبا والبيكوكا المشماش وكاموميلا، و كيخلي البشرة رطبه ولينه. كيستخدم في البشرة، خصو البشرة نقية وتكون ناشفة، واكثرين في ديك les zones اللي كيكونوا très sèches. كنبقاو نديرو les massages حتى كتولي جافة، حتى ما كيبقاش بحال ما درتيش نهائيا لوشن، حتى كتشرب مزيان البشرة عاد باش كنحبسو. غنحاولوا نشوفوا هاد المرطب ديال هاد البشرة، هو كيقدر تستعملوه على البشرة والجسم والوجه اكيد. كيتكون من واحد كريم فعال ديال aloe صبار خالص نقي، وزيت الصوجا وزيت جوجوبا كيف ما قلت قبيلة، والكولاجين والاتين هادشي، و vitamine E اللي كيخلي البشرة ناعمة وطريه. ممتاز للبشره الجافه، كيعيد التوازن ديال pH وكينعم البشرة وكيجعلها اكثر شباب وصحية. كنديروه من بعد ما كنديرو écran او واقي الشمس، ويعني كنديرو فوق من كريم الشمس هكذا باش كيتريح لينا البشرة وكتحميها. كيف قلنا قبل ان زيت جوجوبا و vitamine E اللي كيتكونوا بهاد لوشن بين المكونات ديالو هما الصديق ديال البشرة، وكيجعلوها ملينه وكيجعلوها مكيفه وكيلطفوها وكيعالجوا بعض الالتهابات ديال البشرة كتعالج بهاد لوشن. يعني لوشن هو عبارة بحال tonique ديال البشرة. دابا نحاولوا نشوفوا الثمن ديالو. الثمن ديالو هو voilà 18.75 اورو في 118 مليلتر. هو مهم بزاف، وتوا من بين الاشياء اللي كتباع بكثرة في هاد الشركة ديال Forever. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، نتمنى تبارطاجيو، ولا بغيتوني نزيد نكمل لكم على منتوجات ديال Forever دعموني، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ونكملوا نشوفوا اشياء اخرى من غير هذه اللي حطيتها اليوم.